اذا راكي حايره واش ديري للعشاء والوقت فاتك، هذه الوصفة هي اللي تسلكك. بطاطا كوشة مع واحد la marinade بنه. تبعوا معايا للاخر نعطيكم سر تتبيله المطاعم. نحتاجو نص كاس ماء، ربع كاس زيت، ثلاث سنينات ولا ربعة تاع توم râpé، مغرف صغيرة عكري حلو ومغرف صغيرة زعفران. وهنا نحتاجو مكعب مرق الدجاج ومغرف صغيرة ملح ومغرف كبيرة خل، ولا تقدروا تستبدلوه بعصير نص حبه قارص، ونص مغرف كبيرة تاع طوماطيش مصبره. نحتاج هنايا كمية نتاع المعدنوس، هذه اختيارية، انا دائما نبغي نحطو في الماكلة نتاعي. نخلطوا هذيك la marinade مليح مليح، ومن بعد نجيبو هنايا الكمية نتاع الدجاج على حسب افراد العائلة. انا استعملت هذه الكمية ونقعد mariner فيهم كيما راكم تشوفون، نحاول ندخلها كامل في هذاك الدجاج. اذا عندكم الوقت ديروا بليلة من قبل هكاك باش تتشرب كامل هذيك la marinade مليح. واذا ما عندكمش الوقت ومزروبين كيما انا، c'est normal انكم تخدموا من وتطيبوا من. ومن بعد نجيب البلاطو تاعي اللي يدخل الفرن، ندهنو بشوية نتاع الزيت ونحط فيه هذاك الدجاج، ونحي كمية تاع طوماطيش، قصدي هذيك la sauce اللي كنا خدمناها مع بعض، نحطوها بجهة ومن بعد راح نستعملوها في الاخر. وعندي هنايا كمية نتاع البطاطا اللي كنت قصيتها دوائر، وكمية تاع marinade نخلطهم مليح، ومن بعد نحطهم في البلاطو. نخلو الدجاج من التحت باش يطيب، ومن بعد كي يطيب رانا رايحين نحطوه من الفوق باش ياخذ هذيك التحميره الشابة. دروك نغلفو بورق الطهي وفوقه ورق الالومنيوم ونحطو يطيب في الفرن. وهنايا من بعد ما طاب لي، شوفوا لي كيفاش يجي. دروك راني رايحة نحي الدجاج نخليه من الفوق، وراني رايحة ندير له من الفوق سمن ولا مارغرين. سر التحميره تاعو والبنه تاعو في هاد المارغرين اللي راح تدهنوا بها من الفوق، ونزيد له هذيك la sauce طوماطيش اللي كنا خليناها في الاول، راهي راح تعطي له واحد التحميره بزاف شابه. دروك ندخلها الفرن تاخذ هذيك التحميره. وشوفوا لي هنايا من بعد ما حمرتو كيفاش يجي. وصفة بزاف سهلة وتحضريها في وقفة وتجي معسلة وبنينة. ننصحكم تجربوها لانه راهي رايحة تسلكم. ما تنساوش تخلوا لي abonner و j'aime و commentaire.